في الفيديو ده هشرح لك ازاي تجيب نسر الصحراء الاسطوري ده بكل سهولة، وكمان اقول لك على كل المشاكل اللي ممكن تقابلك وانت بتعمل المهام. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة عشان عايزين نوصل 2500 مشترك في اقرب وقت. ومن غير ما اطول عليكم يلا بينا. فعشان تجيب على الحدث ده بتدخل على الاحداث وبتروح على الحدث ده. فزي ما انتوا شايفين طلع لنا المهمات والجوائز. فاحنا عندنا الجوائز 5 بطاقات حضنة وقنبلة والنسر الصحراء اللي احنا جايين عشانه، وامكانيته بقى 1 في معدل اطلاق النار و2 في الدقة. وهما الصراحة لو عملوها 2 معدل اطلاق النار كان هيبقى احسن، لان نسر الصحراء اصلا مش عايز دقة. بصراحة شكله اسطوري وينفع كمان تمسكه في اللوبي. فخلينا بقى نخش في المهمات، وهي 2 بويا في وضع باتل رويال مصنف كتاتسويا، او 2 بويا في وضع باتل رويال مصنف كوكونج. في ناس بقى مش فاهمة الحدث ده وتقوم مبدلة اي شخصية ثانوية من عندها بشخصية تاتسويا او شخصية وكونج، ويعاني عشان يجيب البويا وفي الاخر ما يتلاش البويا اتحسبت اصلا. فكل ما في الموضوع انك تجيب الشخصية النشطة اللي هي تاتسويا او وكونج تحطها شخصية رئيسية مش شخصية ثانوية. يعني شوفوا انا حاطط تاتسويا اهو، بس لو جيت اجيب بويا مش هتتحسب عشان لازم احطها شخصية اساسية. فكل ما عليك بعد ما تعمل شخصية تاتسويا او كونج شخصية اساسية تدخل رانكد سولو او دي او اللي انت عايزه، المهم تجيب 2 بويا. فانا هجيب 2 بويا وارجع لكم تاني عشان الموضوع هيطول قوي. يعني 2 بويا في الرانكد مش حاجة سهلة. واخيرا بعد يوم كامل عشان اجيب 2 بويا ما جبتهمش. بهزر جبتهم. انت عيل بيضان. فخلينا بقى نشوف المنظر اللي انا كنت مستنيه من زمان. الحمد لله جبنا النسر هون وباقي الحاجات وهنزوده اكيد يعني طبعا. فخلينا بقى نروح نشوفه عند الاسلحة ونمسكه في اللوبي. السلاح يلا بقى بسرعة. في مسدسات دي القنابل اهو. اهو نسر الصحراء اهو. شوف بقى الفخامة. شوف الفخامة. لا الصراحة جارينا ابدعت في المسدس ده، وكان المفروض اصلا ينزل بجواهر بس الحمد لله نزلته مجاني. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك واشتراك. مرضتش احطولكوا كل اللي الجيم اللي انا لعبتها او حتى الجيم اللي انا فزت فيها عشان كده الفيديو يبقى طويل قوي وانا حبيت اختصر يعني. وبس كده اشوفكم في فيديو جديد. سلام.